الحياة السياسية. يعني هل مثلا الوضع في الأحزاب ما قبل الثورة كانت الحزب أما يشكل الوزارة عنده من الأسماء إنه يشكلها، مظبوط؟ وكان في حكومة ظل. ايوه، كل حزب له حزب. جميل جميل جميل. اذا كان في هناك اسماء جاهزه مارست الحياه السياسيه، جاهزه انها تتولى منصب الوزير. ايه اللي حصل بعد كده؟ احنا كلام كده طول المرحله اللي فاتت كأن احنا ما كانش عندنا حد الا اللي يتقال عليه بغض النظر جاهز ولا لا. على وجه التحديد في ال 30 او ال 40 سنه اللي فاتت اتضربت مساله بناء الكوادر. يعني انا اتذكر يعني فتره عبد الناصر واحنا زمان كان في حاجه اسمها منظمه الشباب الاشتراك. انت كنت فيها يا دكتور؟ لا ما كنتش في المنظمه. امال جيت ازاي المجلس على الشباب الرياضي؟ انا كنت في المنظمه. انا كنت في المنظمه. احنا كنا بنتربى تربيه سياسيه حقيقيه. تمام. زرعوا فينا الانتماء، بنقرا، بنناقش، بندير امورنا كاننا وزراء في حكومه، كل واحد في مكانه في المعسكر في الدوره التدريبيه، ونقعد نتدرج يقول لك ده الف ب مش عارف ايه. ولا زال منهم كثيرون يتحكمون في البلد دلوقتي. العمل السياسي هم خريجي نظام شباب. وهل كان الباب مفتوح للجميع ولا كان بيتم اختيار فئه بعينها؟ لم يكن يتم اختيار فئه بعينها. لان بعد كده كان في اختيار فئه بعينها. بياخد كوادر. بناء كوادر انما ما كانش في اي معايير غير ده. بيحصل في فرنسا بياخدوهم كده الشباب دول يحطوهم في معهد لاعداد القاده ويبنوهم معهد اداره، يبنوهم واحد ورا الثاني. انت بتبقى عارف وانت صغير انك انت بتعد ده عشان يكون وزير كذا في يوم من الايام. احنا هنا الاختيارات عشوائيه، بل الاخطر من كل ذلك انه حتى بعد الثوره مين اللي جاء؟ اللي جاء اما وزراء من اعضاء الحزب الوطني السابق او اعضاء في امانه السياسات، في وزراء موجودين امانه السياسات. عارف كام اداني وزاره؟ او اصدقاء. ده ما بعد الثوره. على ما ثوره 25 يناير. الوزاره الحاليه. ايوه. او اصدقاء. طبعا يعني عصام شرف ده راجل محترم جدا وشخصيه هايله جدا، انما في وزراء موجودين جم ازاي ما اعرفش، اما انهم كانوا من بقايا نظام سابق او اعضاء في الحزب الحاكم او اعضاء في امانه السياسات. ماشي. عدد كبير منهم بتوجهات الحكومه السابقه. خلينا نصرح مع بعض. الثوره اللي اتعملت بتاعت الشباب ده هاتيلي شاب واحد اختاروه. اختاروا لا ثانيه واحده اختاروا ايه؟ لوزاره ما. عنده كام سنه؟ عايز اعرف. هو عبد الناصر كان بيحكم مصر عنده كام سنه؟ 34 سنه. طب ثانيه واحده. الشباب اللي احنا بنلتقي بيهم في التلفزيونات، وحضرتك لسه بتقول على اهميه ان الوزير يكون سياسي، وحضرتك اشرت للتدريب والتثقيف السياسي. شاب. اتكلم فيها لو عايز. انا دلوقتي عايزه بلد في مرحله انتقاليه في منتهى الخطوره. هل في الحاله دي، معلش يا استاذ مصطفى اسمح لي الاخر عشان ايه، ما حد هيقول كده برضو، ما هنا هيبقى في اختلاف وجهات النظر. انا اجي على وزاره واحنا قايلين ان في جيل طالع لم يتمرس تدريب وتثقيف سياسي، وانا هقف عند كلمه حقيقي اللي حضرتك قلتها في فتره الستينيات. احنا كنا على طول بنسمع على التدريبات والمعسكرات وفي الاخر في اجيال بتاع 3 اجيال خدوا كل التدريبات دي، ولغايه دلوقتي ما احناش شايفين اي حد من الجيل ده. وبعدين برضو من الاشياء اللي بتطرح يا استاذ مصطفى رجاء وترد عليا فيها، حضرتك سياسي قديم وكده، وحضرتك ايضا يعني في جيل في النص وقع. ليه؟ وليه ما خدش؟ لانه ما كانوش عايزين. هو مش عايزين، بس مش للدرجه دي. بس مش للدرجه دي. كان يتم القضاء على الصف الثاني مش للدرجه دي. مش للدرجه دي. ده بالعكس كان بيتم القضاء، لكن مش معدوم الكفاءه يا دكتور عبد الله. لما جه شكل الحكومه بداوا يعملوا ايه؟ وحتى في الزمن احمد شفيق بداوا يستدعوا ناس من سابت الخدمه من زمان، لانه ما فيش كوادر. لانه ضربوا الكوادر. ده موضوع مهم لازم نحط ايدنا عليه. لكن بعد الثوره يفترض ان في تغيير في الرؤيه وفي المنهج. بعد الثوره انت عندك شباب زي الورد. انا بقعد مع شباب بالشكل ده سواء كانوا في الثوره او كانوا حوالين الثوره، مش يصلحوا وزراء، يصلحوا قاده. ما تشوفي ساركوزي عنده كام سنه وما تشوفي اوباما انها موجوده. يوم ما نجهز بالنظام الرئاسي باي شكل باي نظام هيكون الكوادر موجوده. بس حضرتك ما قلتليش مين الجهه اللي المفروض تتحدد عشان تقول الكوادر دي فين معروفه. قلنا في 3 اجيال موجوده انها كفاءه، لكن ما سمحلهاش انها تطلع. هو الشباب ده اللي عمل تكتيك لغايه ما اسقط النظام السياسي في البلد. والشباب ده يعني ممكن يبقى عديم الخبره وما عندوش ما قدره ولا كفاءه ولا غيره. اكيد لا دي من الكفاءه ولا دي من القدره. انا ما بقولش خد اي حد، لكن انا بقول انتقي واختار. حسس البلد دي ان شبابها رجع لها تاني.
ادي الثقه في الشباب، لان هو ده اللي هيقدر يبني الحاضر ويبني المستقبل. زمان كنا نقول الشباب نصف الحاضر وكل المستقبل، نصف الحاضر وكل المستقبل مغيب عن بلده، ملوش علاقه بيها، يا اما عاطل يعني احنا. لا بس الثوره ايقظت يعني حاجات كانت راكده كتير. يعني طيب يعني احنا عايزين نستثمر ده، عايزين اذا ما كانتش الثوره الشباب اللي قاموا بالثوره في جيل كامل في كفاءه، بس كان تم احباطه، لكن الاحباط ده خلاص راح وهو جاي يخدم بلده. تبقى مين؟ المفروض الشباب. ماشي. الشباب، وانت الشباب معاك لغايه ال50 يعني، ما بقولكش خد بالعشير. ايوه انا عايزين نكون محددين فعلا. ايوه اتكلم في 70-50%، لان كلمه شباب الثوره دي بتيجي في خلد الجميع على انها اللي عنده 25 سنه، اللي عنده 24 سنه، ده اللي بيجي في مخ الناس، ده اللي بيجي في مخ الناس. شباب الثوره مش كلهم. احنا شباب في جمهوريه مصر العربيه عنده 40 سنه زي دكتور عبد المنعم ما قال. المهم يعني فعلا احنا الحمد لله الكوادر موجوده، احنا في احتياج بس ان احنا نستمر في هذه المرحله الانتقاليه. ايوه نوظف كل شيء. يعني انا عايز اديك مثال، انا بيجيني مجموعات من شباب الثوره. من كام يوم كنت عند محافظ القاهره، فقال لي ده عندي وليد ومش عارف ايه ومجموعه شباب الثوره. قلت له على فكره انا عارفهم، بينزلوا العشوائيات وبيعملوا كذا وبيعملوا كذا وكذا. اجي اشوف مثلا عندي احمد محي، ده من شباب الثوره الاساسيين، كل يوم التاني يقول استاذ مصطفى انا كنت في مدينه السلام والنهضه وبنعمل كذا وبنعمل كذا وبنعمل كذا. طبعا حاله من النشاط. مش عارف مين، محمود النجار، الشباب ده اللي في الشباب ده شغال شغل جامد. هو ده اللي ممكن بيتحركوا من غير ما احنا بنقول لهم. هو ده اللي بيكون بيقصد عليه دكتور عبد المنعم مبارك، اللي بيتحرك هنا وهنا وهنا، فتبتدي الجمهوريه كلها تبقى عارفاه، فممكن في المستقبل القريب يكون هو رئيس الجمهوريه، مش لسه فقط وزيرا، مش بس ينتخب كوزير او محافظ. احنا انا بقول لك لما يبقى عندنا مجموعه شباب بتتصرف لوحدها، بتروح لوحدها. والله في اولاد في مشاكل كانت في السويس. كلمني زميل اسمه ياسر القاضي من شباب الثوره، قال لي احنا موجودين في السويس وبنحل المشكله. مش عارف مين، هم اللي خرجوا لوحدهم وبيتحركوا طب الناس دي انا عايز احطها في اماكن تشتغل من خلالها، في منظمات تشتغل من خلالها. عايز اعمل حلقه بينها وبين الجهاز الاداري للدوله. هم على اتصال هم برئاسه الوزراء وموجودين وليهم مكتب وعارفين يقولوا طلباتهم. اذا كانوا بيقدروا وبيروحوا وبيحلوا وبيعملوا شغل. طب ما انا الناس دي مطلوبه اوطرها في اطر تنظيميه وشغلها، بدل ما كل واحد يروح لوحده. انت هنا ما قدمتيش السبت، انت جبت حكومه عجوزه. هم بقى ما احنا بنقول اللي بيذكروا يعني استاذ مصطفى الحكومه مش 32 واحد، تزيد 5 فسوخه ولا 6. الاستاذ مصطفى بكري الامثله اللي بيضربها دي هي اللي حضرتك بتتوقعها لما يقوم بيها الشباب بالفعل، لان المواطن عايز يشوف اداء على ارض الواقع. لما هيشوفوا هيحصل هذا الاتصال وهيحصل الثقه المفقوده هتتوجد. اذا نخلص في حلقتنا النهارده ان احنا لازم نتفائل لحقيقه واحده في المعايير القادمة لاختيار القيادات العليا في مصر، وهي الإرادة الشعبية الغير متراجعة. الشعب هو السيد. أيوة هو فرد الشعب هو صاحب القرار. يعني كنا نقول أن ومن يتصور أن الإرادة الشعبية من الممكن أن تتراجع لأي سبب حتى لو من باب خبرة قليلة يكون مخطئ، مش كده؟ لا، أنت هتلاقي رئيس الجمهورية الثالث بعد ده يعني هتلاقي ميدان التحرير فيه ناس بتهتف ضده على طول. ليه؟ خلاص انتهت، خلاص ما لا لو حصل أي حاجة يعني ما عادش حد يعني يقدر يمسك البلد ويقول انا الحاكم بامر الله. لا خلاص، يعني هي اذا لم تأتي بإرادة الشعب واذا لم تستجب لمطالب الشعب فاكيد الشعب سيسقطك. دي من العلامات الفاصلة والاساسية اللي رسختها ثورة 25 يناير. يعني هي مسألة وقت مش كتير ان شاء الله. بشكر حضراتكم في نهاية اللقاء استاذ دكتور عبد المنعم ممارة، الاستاذ الكاتب الصحفي الاستاذ مصطفى بكري. شكرا على وجودكم معنا، والإرادة الشعبية دائما هي السائدة. شكرا لكم والى اللقاء.